وطنية مطلوبة. ما شاء الله والوفاء. كل عام تجي هنا يا دود المجد التليد. التليد يا جار تسهيل اليماني يا حجة من حولها ميدت على وجه البسيطة فارق عن كل ميد كلت جهود اللي يتمنى وما بعد وصلوا لها. ثرات طاهر وانت حيد تصلب ما هو بأي حيد فوقت ملايكة السماء تضفي عليك اسدولها انت رجالتهم هل الفزعة هل البس الشديد كم جار تنصاحت تناديهم وهم لبولها. من عصر ابو تركي معزي بانية الصرح المجيد اللي هدم بواتق الفتنة ونار عقولها لعهد سلمان الحزم ومحقق العيش الرغيد زعيم أمة لا إله إلا الله ومسؤولها سلمان غنت باسمه الورقة على خضر الجريد من هيبته تومي على رؤوس الشجر بقذولها. سلمان غنت باسمه الورقة على خضر الجريد من هيبته تومي على رؤوس الشجر بقذولها. هذا عمر هذا الزمن هذا حفيد ابن الوليد هذا الذي عز العروبية وارتكاء لحمولها مليكنا اللي سيد الدنيا وخضع كل سيد من نظرته راغ الجباب ارتد ول ويدولها. ركنا على الدنيا محنك فارض الراية السديد بين اصبعينه ينقض عقود النشب لحلولها له وقفتنا دون العروبة بالعروبية تزيد بيدع عصا موسى يدكه للفتنة وفلولها. هذا المليك اللي عضيده فذية نعم العضيد ولي عهد الدولة اللي كلنا نسمولها. هذا محمد من طرف بشته يخنع للعنيد عزيز قوم نوجه الدنيا على مدلولها. هذا محمد من طرف بشته يخنع للعنيد عزيز قوم نوجه الدنيا على مدلولها. هذا محمد باني الرؤيا بعزم من حديد هذا محمد جعل يلحق رغبته وينولها. هذا محمد راس حربتنا وقايدنا العقيد الا عقيد الامتين اللي تعن خيولها. هذا الحصان اللي على البيده معين له طريد تشهد له الوقفات يوم يصولها ويجولها. يا سيدي شعبك وفي على الوثاق اللي جويد ما هو بيتبع دبكه الفتنه وطق طبولها. محبتك في قلوب شعبك من كل يوم لك تزيد فكت لك ابواب القبول وقفلت بقفولها. تملك احساس المواطن من وريده اللي وريد محبه ما حد يقدر في ذا الزمان يزولها. وسلامتك. كفو صح لسانك.